عم تختفي الليرة من السوق. بلشت المصارف تحط قيود منخفضة على السحب بالليرة. بهالوقت سعر الصرف عم ينخفض، بس هيدا سعر الصرف بالسوق السوداء. في غيره سعر الصرف الرسمي، سعر صرف المصارف اللي بيحدده مصرف لبنان على المنصة، وسعر الصرف للبضاعة المدعومة. مصرف لبنان عم ياخد تدابير مجحفة ليجرب يوحد هالأسعار تحت سعر صرف واحد بيتحكم فيه هو إذا نجح. أولاً سعر صرف السوق. صندوق النقد الدولي يلي متكلة عليه الحكومة لإنقاذ لبنان ما بيقبل بكذا سعر للصرف، وبيطلب من مصرف لبنان يوحدهم. لم يعد بمقدورنا الاستمرار في سياسة تثبيت النقد. كيف بتتوحد أسعار الصرف؟ أول شي بده مصرف لبنان ينزل سعر السوق السوداء ليصغر الفرق قد ما فيه بين سعر السوق وسعر المنصة. بس سعر السوق ما بيخضع إلا لمبدأ العرض والطلب. إذا في كتير ليرة كاش عم تتداول بالسوق، يعني إذا في سيولة عالية للليرة وما في دولار، الناس ما رح تطلب ليرة، رح تطلب دولار، فبيغلى سعر الدولار وبيوطى سعر الليرة. إذا مصرف لبنان بده يعلي سعر الليرة بالسوق، لازم يخفف العرض عليها ويزيد الطلب. لتخفيف العرض، حط مصرف لبنان سقف لقديش فيها البنوك تسحب ليرة من حساباتها الجارية عنده، وعمل بنالتي للبنك اللي بيتجاوز هيدا السحب. بيسحب له القيمة الزايدة من ودايع المصرف المجمدة بمصرف لبنان، وبيخسر المصرف كمان كل فوايد هيدي القيمة. فخافت المصارف على أرباحها وفرضت بدورة قيود على المودعين تما تضطر تتخطى سقف مصرف لبنان. صارت الناس تروح على البنك لتسحب بالليرة، تلاقي إنه ما فيها تسحب أكثر من 2,000,000 ليرة، أو ما فيها تسحب ليرة إلا على سعر الصرف الرسمي مش على سعر المنصة. بعد اجتماع بين المصارف وحاكم مصرف لبنان، خفف مصرف لبنان البنالتي، فارتاحوا المصارف، بس ما شالوا القيود يلي كانوا حاطينها على زباينهم. نتيجة معاشات ما عم تنسحب وكاش أقل بالسوق. أما بالنسبة لزيادة الطلب، مع تعميم تاني طلعوا رياض سلامة بيجبر فيه مستوردي السلع المدعومة كلها، يعني القمح والمحروقات والدواء والمواد الغذائية والأدوات الطبية، إنه يدفعوا حق هالسلع بالليرة كاش. يعني ما بقى تقبل المصارف شيكات ولا تحويلات. يعني بس المستوردين يبيعوا هالبضاعة صاروا مجبورين يطلبوا حقها هن كمان كاش من التجار. هيك بيكون زاد مصرف لبنان الطلب على الليرة من بعد ما قلل العرض، والنتيجة عم بواصل سعر صرف الدولار مقابل الليرة تراجعه من امبارح بالسوق السوداء. بس ما معناتها المشكلة انحلت، ومن دون حلول اقتصادية بنيوية سعر السوق معقول يرجع يرتفع بأي لحظة. مصرف لبنان مش عم بيحل مشكلة، عم بيربح وقت. تداعيات هيدا الألعاب كبيرة وعم بتبين برفوف الفاضية، لأنه التجار ما معهم يدفعوا كاش للمستوردين، بس عم بتبين كمان بالمستشفيات يلي عم بتقول إنه مش قادرة بقى تدفع حق المستلزمات الطبية، وعم بتبين بغيرها من القطاعات. ليش وصلنا لهون؟ من بعد ما حجزت المصارف على دولارات المودعين، صارت بحاجة تصرف لهم أموالهم بالليرة. وليضل مسيطر على سعر الصرف شوي، طلع مصرف لبنان تعميم بيقول إنه جزء من دولارات الناس بتتصرف بالليرة على سعر صرف بيحدده مصرف لبنان. وتوصل سعر صرف الدولار بالسوق لفوق ال 8,000 ليرة، كان هيدا السعر 3,900 ليرة. هالحل بيعني إنه عم تتعالج أزمة المصارف من خلال تدويب ودايع الناس تبع المصرف النقد وضخ بالسوق بكميات كبيرة. بين صدور التعميم بنيسان ونص تشرين الأول، ارتفعت قيمة الكتلة النقدية المتداولة بالليرة من 9.6 مليار دولار لحدود 16 مليار دولار، يعني بنسبة 173%. وقشط سعر صرف الليرة من 2800 ليرة مقابل الدولار لل 8000 ليرة بمنتصف تشرين الأول. بعد 6 أشهر من هالمعالجات، من بعد ما تأقلمت الناس واستوعب مصرف لبنان غضب المودعين شوي بدعم القوى الأمنية، إجا وقت المعالجات الجدية وبلش يقلل العرض ويسحب الليرة من السوق. بيبقى سعر الصرف للمواد المدعومة من مصرف لبنان. لمح رياض سلامة لخطوة مقبلة، وهي إنه يرفع دعم مصرف لبنان عن السلع ويفرض سعر صرف المصارف عليها. هيك سعر صرف المصارف يلي هو بيحدده بيكون صار السعر الوحيد، وبيصير فيه يلغي سعر الصرف الرسمي القديم. من بعد سنة من الطبع والتعميم والسحب والسقوف وتجارب اقتصادية مجرمة، بيكون نجح مصرف لبنان بالتخلص من تثبيت سعر صرف الليرة وفرض سعر جديد ولا بيقدر يتحكم فيه ولا بيعرف لوين ممكن يوصل. قد ايه رح توصل الدولار هلا؟ ما حدا بيعرف.